أنا ممنون لخلق الكون لأنك قسمته ورزقي. أنا ربي كريم وحنون فتح رزقي فكنتنتي. وجودك يا بشر الخير صالحتي دنيتي الصعبة، وأنا وإنتي كحال الطير بنينا عشنا محبة فعشت جميلة الصحبة. ومن زيك في كل الكون يا ساكنة جوا للعيون عاشت كل تكوينك، وأبصم ليكي بالعشرة مع الشاعر الجميل الشاعر محمد عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية للسادة أعضاء المنصة على هذه الاستضافة الجميلة، وبشكر صديقي الأستاذ وليد المصري على هذه الدعوة الراقية. طبعا في الحقيقة أنا محتار أقول إيه، مش عارف المصري على صوت أنا سجل. أنا مش شاعر، أنا فنان إيقاع فويس أوفر، بسجل أصدق الشعراء بالغير يعني. سجلت قصيدة امبارح للشاعر الكبير المهندس أسامة الخولي بعنوان عفراء، أرجو إنها تنال عجبكم. عفراء ترحل في سكون للمغيب كفكف دموعك ليس يشديك النحيب. عفراء ترحل في سكون للمغيب كفكف دموعك ليس يشديك النحيب. عذرا فلا معنى لتبقى ها هنا، لا الدار دارك لا القبيلة لا الحبيب. شيء تبدل والأماكن لم تزل في حزنها يغتالها الصمت الرهيب. وجهاني والذكرى تروق جراحها، وأنا وضيفك والحكاية لا نشيب. نفس المقاهي والشوارع بيداتها لكنني دوما غريب. نفس الأماسي غير أني ضائع. جدا بدونك أشتهي الوطن الرحيب. نفس التسكع دون جدوى بينما ظلي وظلك متعبان من الرقيب. نفس النساء وغيرة أشتمها وهدوئك الملكي والدمع السكير. الآن تعب النار تصرخ في دمي، أدنو من الماضي فيحترق القريب. فوضى هي الساعات حزن طازج وغبار أسئلة تثور بلا مجيب. أشتاق يا عفرة أحاور لوعتي، أنوي ولا أنوي أسلم للنصيب. هل يا ترى البنت التي قد آمنت ستراك رغم البعد آخر صبرها، وتراك عمرا رغم شيبته قشيب. يا ألف هل هل لاشتهائك منتهى، أم أن هذا الجرح أبهى أن يطير. أحتاج يا عفرة لآخر ضمة هي مرة، والموت يا عفرة خصيب. موجوعة كل الشطوط بلا رؤم، والنهر يجري دون وعي للمغيب. طبعا نحن
كنفنا اذاننا ببعض من الشعر.